بعض الشباب يستنكفون انه يقولون احنا فقراء، احنا ما عندنا، ويقعدون يتفيكون عندنا بيوت وعندنا هيج وعندنا هيجي. اقتنع باللي عندك يجيك الاكثر، وحبل الكذب قصير، واحمد ربك انه عندك سقف يحميك. لا طبعا التليفون اكثر معايا اعدل بيها حجر امس شلون خلقه يبو. لا اكو، خلينا نعيد السحر يلا. يا غبرتك اللي كانت عندك علاقة ويا هذا الولد وعافك وانت عفتيه، يعني ترى تتوقعين قاعد يبكي له حاط له اغنية مال حبيبي راح من نيدي، ترى قاعد بالقهوة لو يلعب دومنا لو يشرب نرقيل. لا طفي. قوم طلعي برا، قوم طلعي برا، قوم طلعي برا، انا هسه بالنعل والله. يلا ليه؟ يعني هسه هاي دكتورة رفيف من فوق لي جو عمليات من الشعر لحد اظفر الرجل، اكيد تخلي له اصطناعي يعني زين، على بود من تلبس شحاطة ام الاصبع تطلع اظافيرها حلوة و cute وتالي يعني. وبعدين بالنسبة للبنات اللي حبيبهن يضربهن بوري تيجي تشق ايدها بالموس، عود هذا خاط وتطلع دم شوية، لو تيجي تخلي صورة مغذي عود هاي صورة ايدها. حبيبتي شوفي في شي جديد، لان ذني بعد ما يعبرون عليهم. okay سوي في شي جديد. اضرب الدنيا بعرض الحايط وقولي طز للعالم ولا تهتمين، سوي اللي عجبك، سوي اللي يونسك وطاز، خليك متونسة احسن. ليش صوتك زبالة؟ مثل الحلو. باقي اللوتين، باقي اللوتين بيض بيض. Aşk savaşında ele geçirir.